السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وجدت واحد المريقه اللي هي كتجي بنينه صراحة، تاكلوا عليها صبعات يديكم، كتجي زوينة بزاف صراحة، بالعنيقات ديال ال bébé la dinde وشوية ديال البطاطا و زيتون. البنات الزيتون طيبتو بوحدو على المرقه. المهم البنات كنحتاجوا اول حاجة كنحتاجوا واحد جوج بصلات كما كتشوفوا على هذا الحجم هذا اللي هو متوسط، ما هوش صغير وما هوش كبير. غادي نقطعوهم مربعات صغيرة ولا هكا، المهم هكا مشلضه صافي. من بعد البنات غادي نشد نقطعهم، غادي ناخذ واحد الاناء اللي غادي ندير فيه هاد البصله هادي، وغادي ناخذ تقريبا واحد معلقه كبيرة ديال القزبر والمعدنوس، قزبر والمعدنوس اللي déjà عندي هنايا في الفريكو. المهم نتوما عينيكم ميزانكم. بالنسبة للبنات هاد المرقه هادي راه كتجي فنه فنه، ما نعاودش لكم البنات، كتجي بنينه صراحة رائعة، واي حاجة كتجي قليله كتجي زوينة. وهنا غادي نحتاج واحد الفاس ديال الثومه غادي نحكو حتى هو كما كتشوفوا. هاد المرقه ساهله ساهله جدا وكتجي بنينه صافي. من بعد البنات ناخذ واحد المعلقة كبيرة ديال الزيت البلدية و جوج نقيطات تقريبا ديال الزيت العادية اللي هي زيت الرومية ديال الطياب. غادي نديرو شوية ديال الملحة. علاش شوية ديال الملحة؟ حيتاش غادي ندير هنايا الحامض المصير، قطعت تقريبا واحد شوية وغادي نقطعهم مربعات صغار ونديرهم مع هاد الحشوه هادي. من بعد البنات دابا غادي نبدا ندير العطريه، واحد المعلقة صغيرة ديال البزار، وغادي نديرو شوية ديال سكينجبير. بالنسبة للعطريه البنات كاملة غادي نديروها. هنايا درت الخرقوم البلدي معلقه كبيرة حتى هي، وملون الاصطناعي حتى هو واحد شوية منه غير باش يدير لنا اللون. وغادي ندير نص معلقه ديال التحميره او البابريكا او الفلفله الحلوة. وحاجه اللي مهمة بزاف هي معلقه صغيرة ديال الكمون، هذه اهم حاجة في هذه المريقه هذه، معلقه صغيرة ديال الكمون البنات. من بعد البنات كما كتشوفوا غادي ناخذ دوك العنيقات ديالنا، غادي نفككهم، نحاول نحلهم على بعضياتهم باش تدخل معاهم العطريه شوية، تدخل معاهم هاد الحشوه هذه. راه déjà حيدتهم الصباح ملي نط وخليتهم كي يديروا يعني باش هكا ينشفوا مزيان صافي. من بعد دابا غادي نبدا نشد هاد العنيقات هادو ونبدا نديرهم في هاد الحشوه هادي باش يدخلوا لينا تدخل لينا العطريه فيهم مع البصله وداكشي. كتجي زوينة هاد المرقه صراحة، كتجي بنينه. هنايا ما كفاتنيش المعلقة، قلت نخدم ايدي، وبصراحة الايد كتخدمي بها زوينة احسن من المعلقة. فكنبدا بحال نحاول ندخل ديك العطريه لهاد العنيقات هادو، راه كيجيو بنان البنات، كيجيو واعرين، والمريقه كتجي خاطره وزوينه صافي. البنات دابا غادي نديرهم في الكوكوط كما كتشوفوا. درت شوية ديال الماء، نقيطه تقريبا ديال الماء، وغادي نخليو هادشي يتقلى لينا مزيان واحد تقريبا 10 ديال الدقائق قسمين البنات. ومن بعد عاد غادي نديرو الماء ونسدو على الكوكوط ديالنا. بالنسبة لهاد العنيقات البنات هادو كياخدو شوية ديال الطياب، فخليتهم تقريبا بزاف واحد المدة طويلة حتى طابوا ليا. donc هنايا البنات دابا غادي ندير 4 ديال الكيسان ديال العنبه ديال الماء. كما كتشوفوا 4 ديال الكيسان ديال الماء. هنايا البنات بالنسبة للتصوير سمحوا لي ما عرفتش علاش هاد الشيء جا مظلم. المهم صافي. من بعد غادي نسد على الكوكوط ديالي فقط، هادشي اللي غادي نديرو. العنيقات مع الماء غادي نسدو عليهم حتى يطيبوا فقط. هنايا البنات من بعد ما طابوا لينا العنيقات ديالنا غادي نضيف ديك البطاطا. هنايا بالنسبة للمقدار درت تقريبا جوج ديال البطاطات كبار، قطعتهم هكا شوية يكونوا عاديين بحال هكا، يعني دغيا يطيبوا لينا صافي. بالنسبة للبنات الزيتون كما قلت لكم درتهم ما صورتش هادشي، هاد المقطع ديال الزيتون ما صورتوش، donc طيبتو في كاسرونه بوحدو صافي. انا كندير واحد الحارة ونسد على الكوكوط ديالنا. شكرا بزاف بزاف على المتابعة. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. الى اللقاء.